السلام عليكم يا شباب، انا واخد لي اجازه كام يوم، عاملين تسالوني فين الافلام، فقلت انا في الجيم هنا في الفندق، قلت اعمل لكم فيلم سريع. الفيلم النهارده عن التدريب والرياضه باللغه الالمانيه. Ich bin im Fitnessstudio. Ich bin انا اكون im في Fitnessstudio. Studio يعني الصالة، Fitness يعني الرياضة، يعني أنا في صالة الفيتنس. Ich bin im Fitnessstudio. طيب لو أنا قلت كده، قلت أنا في الفيتنس ستوديو، طب لو أنت عايز تروح جيم، عايز تتمرن في جيم، ممكن تسأل Wo أين Wo gibt es hier ein Fitnessstudio. Wo gibt es hier Wo يعني أين gibt يوجد es هو هي هنا ein Fitnessstudio. Wo gibt es hier ein Fitnessstudio? طيب لو لقيت الفيتنسستوديو ودخلت فيه، طبعا عايز تسأل بكام، فممكن تسأل Was kostet der Monatsbeitrag? Was kostet der Monatsbeitrag? يعني المونات يعني شهر، مونات بايتراك، بايتراك يعني العضوية أو الكم، أصلا يعني كم الشهري مقصود به العضوية الشهرية. أنت بتدفع كل شهر مثلا 20 30 40 يورو على حسب. Was kostet، ماذا يتكلف إيه؟ Was kostet der Monatsbeitrag، اللي هو إيه؟ الاشتراك الشهري. كتير أنت لما تروح فيتنس ستوديو بيبقى في حاجة اسمها إيه؟ Probe Training. Probe يعني تجربة، Training يعني تدريب. ممكن تقول ich möchte ein Probetraining machen، انا عايز اجرب مره. غالبا بيبقى مجاني، يعني اول مره او مرتين بتدخل تجرب لو انت ارتحت في الـ في الـ في الجيم ولا لا، فبيبقى مجاني. فممكن تسال تقول ich möchte bitte، اود لو سمحت ich möchte bitte ein Probetraining machen، عايز اعمل Probetraining، عايز اعمل تدريب ايه تجريبي، Probetraining. ممكن يقول لك يا ماشي، اسأل أحسن ist das kostenpflichtig، هل هذا يتكلف شيء؟ ist das kostenpflichtig. كوستن يعني تكاليف، pflicht يعني واجب، يعني واجب أني أدفع شيء. ist das، يكون هذا ist das kostenpflichtig. أو ممكن تسأل كمان ist das kostenlos. los يعني بلا، يعني نفي، وكوستن يعني تكلفة، يعني هذا بلا تكلفة. Ist das kostenlos. شوف بقى، حاول افتكر الجملة قلتها. اول جملة قلتها ايه؟ Ich bin im Fitnessstudio. Ich bin im Fitnessstudio. انا اكون في الفيتنسستوديو. تاني Ich bin im Fitnessstudio. عايز تسأل فين في فيتنسستوديو، تسأل Gibt es hier ein Fitnessstudio؟ أيوجد هنا فيتنسستوديو؟ Gibt es hier ein Fitnessstudio؟ أو ممكن تسأل أين؟ Wo gibt es hier ein Fitnessstudio؟ أين يوجد هنا فيتنسستوديو؟ Wo gibt es hier ein Fitnessstudio؟ طيب بعد كده قلنا إيه، عايزين نسأل الاشتراك الشهري. Was kostet der Monatsbeitrag? Was kostet der Monatsbeitrag? طيب وعايز تسأل في تدريب مجاني كده، انت تجرب مرة، تسأل تقول Gibt es ein Probetraining? Gibt es hier، أيوجد هنا؟ أو مش لازم تقول هي، يعني ممكن تقول أيوجد أو أيوجد هنا، يعني Gibt es ein Probetraining؟ أو تقول Gibt es hier ein Probetraining؟ وبعد كده تسأل لو ده بيكلف. Ist dies kostenpflichtig؟ Ist dies kostenpflichtig؟ ده عليه رسوم، يعني لازم تدفع شيء. Ist dies kostenpflichtig؟ أو تسأل Ist dies kostenlos؟ هل هذا مجاني؟ Ist dies kostenlos؟ طيب دخلت الفيتنس ستوديو وعملت رياضة، أكيد حد هيسألك Kennen Sie sich aus؟
كانن تعرف زي أنت بصيغة الحرام الاحترام زي نفسك أوس أتعرف نفسك إيه أتعرف نفسك أوس دي يعني هل أنت فاهم النظام عامل إزاي يعني طبعا أنت لما بتدخل فيتنس ستوديو أول مرة ممكن تتصاب ممكن تتعور ممكن يتكسر لك شيء فبيسألوك كانن زي زي أوس يعني أنت بتفهم طبعا ما تجيش بقى مدود كده تقول لك أنا بفهم بس لو شكلك رياضي هيسألوك انت بتب يعني انت فاهم نظام ممكن تقول يا ich kenne mich aus هيسألوك kennen sie sich aus انت تعرف النظام هنا عامل ازاي kennen sie sich aus تقول يا ich kenne mich aus او تقول nein لا ich kenne mich nicht aus انا مش فاهم النظام هنا ازاي ich kenne mich nicht aus طبعا كل فيتنس ستوديو بيبقى جواه عدة جديدة فطبعا انت ممكن تعرف كل شيء بس في جهاز انت مش فاهمه فروح اسأل تسأل ايه لو سمحت ممكن تساعدني انشولديجون لو سمحت انشولديجون هي اصلا انا اسف ولا مقصود بي لو سمحت انشولديجون können sie mir bitte helfen ممكن حضرتك لو سمحت تساعدني können sie mir bitte helfen Entschuldigung, können Sie mir bitte helfen? هيسألوك womit, بماذا? Womit, بماذا? Womit, بماذا? تقول ich kenne dieses Gerät nicht. أنا لا أعرف هذا الجهاز. Ich kenne dieses, هذا, ich kenne dieses Gerät, الجهاز nicht, لا أعرفه. Ich kenne, أنا أعرفه. هذا الجهاز نفي nicht ich kenne dieses Gerät nicht نعيد الكلام الأول اللي قلناه وبعد كده نكمل تدريب قبل ما أبرد أول حاجة قلتها ich bin im Fitnessstudio أنا في الفيتنسستوديو ich bin im Fitnessstudio لو أنت بتدور على جيم gibt es hier ein Fitnessstudio أيوجد هنا ein Fitnessstudio أو ممكن تسأل wo gibt es hier ein Fitnessstudio أو wo gibt es ein Fitnessstudio hier يعني هنا مش لازم تقول هنا يعني ممكن تقول فين الفيتنس gibt es ein Fitnessstudio أو ممكن تقول wo ist ein Fitnessstudio ممكن تضيف hier هنا wo ist hier ein Fitnessstudio طبعا رحت انت الفيتنسستوديو سلمت على الناس وهتسألهم was kostet der Monatsbeitrag Was kostet der Monatsbeitrag? الاشتراك الشهري بكام؟ على فكرة لو عايز تسأل اليوم بكام ممكن تسأل Was kostet ein Tag؟ سعر يوم واحد بكام؟ Was kostet ein Tag؟ ما قلناهاش في السكة دي Also Was kostet der Monatsbeitrag؟ أو تقول Was kostet ein Tag؟ وعايز تسأل لو في تدريب كده تجريبي بيبقى غالبا مجاني ممكن تسأل Gibt es ein Probetraining؟ Gibt es ein Probetraining. دخلت جوه هيسألوك kennen Sie sich aus? فاهم انت النظام هنا؟ kennen Sie sich aus? ترد تقول ja, ich kenne mich aus. نعم, انا فاهم النظام هنا. ja, ich kenne mich aus. أو تقول nein, ich kenne mich nicht aus. لو دخلت اتمرنت وفي جهاز انت مش عارفه ممكن تسأل الأول Können Sie mir bitte helfen? ممكن سيادتك تساعدني لو سمحت. Können Sie mir bitte helfen? Können Sie mir bitte helfen? ممكن يجاوب يقول لك womit? بماذا? Womit? أو يقول لك gerne. مولاش دي gerne دي بكل سرور بمودة. gerne. يقول لك womit? بماذا? أو يقول لك gerne. الاثنين يعني ممكن يجاوبوك بيها. Womit? Ich kenne dieses Gerät nicht. أنا لا أعرف هذا الجهاز. Ich kenne dieses Gerät nicht. Ich kenne dieses Gerät nicht. خلصت التدريب. عايز تروح. تقول auf Wiedersehen. Vielen Dank. شكرا جزيلا. Auf Wiedersehen. مع السلامة. هيقول لك auf Wiedersehen.
مع السلامة. وبذلك ننهي هذا الفيلم وأرجع للتدريب بتاعي. يا جماعة الكلمات بتاعت الفيلم ده مش هقدر أكتبهم تحت الفيلم دلوقتي، لأن أنا هحمل الفيلم من الجهاز اللي أنا بسجل بيه على طول، ولما أرجع بيت أنا واخد لي أجازة كام يوم أكتب لكم النص كمان تحت الفيلم. والسلام عليكم. وأي حد عنده سؤال ياريت يكتب تحت سؤاله، ويا حبذا كده تذاكروا ألماني وتفلحوا بإذن الله. سلام عليكم. فين بقى الزرار ده؟ ثانية واحدة كده.